عارفين اللغة العربية فيها كام كلمة؟ فيها 12 مليون كلمة. طب واللغة الإنجليزية؟ فيها حوالي مليون كلمة. عشان كده في العربي يكاد يكون كل حاجة ليها كلمة خاصة بيها، في حين إن في الإنجليزي ممكن تلاقي كلمة واحدة بس ليها أكتر من معنى. فيديو النهاردة هو أول حلقة من سلسلة كلمات ومعاني مع English Verse. كلمة النهاردة هي run. لوحدها ممكن نستخدمها كناون وبتكون بمعنى رياضة الجري، زي مثلا I went for a run. وممكن برضه نستخدمها كفعل بمعنى يجري، زي مثلا She runs every morning. لكن لو ضفنا كلمة أو كلمتين بعد كلمة run معناها بيتغير تماما، زي مثلا لو قلنا run into ممكن تيجي بمعنى إنك قابلت حد بالصدفة. I ran into an old friend at the mall. ممكن برضه نقول run out of، ودي بتكون بمعنى إن حاجة عندنا خلصت، مثلا we ran out of milk. ولو قلنا run off ممكن تيجي بمعنى إن حرامي هرب من مكان أو من الشرطة. The thief ran off before the police arrived. وممكن برضه نقول run on، ودي بتيجي بمعنى إن حاجة استمرت لوقت أطول مما كنا متوقعين، ودي ممكن نقولها The meeting ran on for hours. لو عجبكم الفيديو ده تابعونا على صفحاتنا على السوشيال ميديا وسيبوا لنا كومنت بكلمة انتوا حابين تعرفوا المعاني المختلفة بتاعتها. مع السلامة.